هذا نبي الله هود أرسله رب الأكوان ينذر عادا من غفلتهم ويقربهم للرحمن. هذا نبي الله هود أرسله رب الأكوان ينذر عادا من غفلتهم ويقربهم للرحمن. قال اتبعوني إن شئتم جنات الله ورضا سيعذب فيكم من يعبد أصناما من دون الله. رب الناس إله واحد هو من قد خلق الأكوان فأطيعوه تنالوا أمانا لا تمضوا وراء الشيطان. هذا نبي الله هود أرسله رب الأكوان ينذر عادا من غفلتهم ويقربهم للرحمن. قد جئت إليكم بالحق لأبلغكم دين الله هو من خلق الكون وليس للناس رب إلا. حذرهم من سوء عذاب إن لم يتبعون الدين قال القوم فنحن الأقوى سوف نكون منتصرين. هذا نبي الله هود أرسله رب الأكوان ينذر عادا من غفلتهم ويقربهم للرحمن. قالوا ما هي إلا الدنيا ليس هنالك عيش آخر نحيا ونموت بلا بعث بالقوة نحن نتفاخر. فتولوا عنه استكبارا قد قالوا سفيه كذاب لكن أيده الرحمن مولانا رب الأرباب. هذا نبي الله هود أرسله رب الأكوان ينذر عادا من غفلتهم ويقربهم للرحمن. ظل نبي الله يدعو للدين وما يئس رجا والقوم يفرون ويطغوا ما اعترفوا بوجود الله. سخروا من هود ورموا قالوا مجنون كذاب لكن الله بقوته عاقبهم بأشد عقاب. هذا نبي الله هود أرسله رب الأكوان ينذر عادا من غفلتهم ويقربهم للرحمن. أرسل رب الناس إليهم ريحا عاتية تهلكهم سبع ليال تقتل فيهم لم تبقي من أحد منهم. هود قد نجاه الله وجميع من اتبع هداه من يطع الله فلا يشقى بل يسعد برضا مولاه. هذا نبي الله هود أرسله رب الأكوان ينذر عادا من غفلتهم ويقربهم للرحمن. هذا نبي الله هود أرسله رب الأكوان ينذر عادا من غفلتهم ويقربهم للرحمن.